السلام عليكم. الناس اللي كتقلب على شقق للكراء اليومي في مدينة مراكش ويكون في résidence fermée، جبنا لكم شقة للكراء اليومي هنا في القرية السياحية، واحد ال résidence اللي هي محروسة ومغلقة وفيها parking gratuit وثلاثة ديال المسابح. هذه هي الشقة، فيها ثلاثة ديال الغرف وصالون ومطبخ مجهز وكذلك سطح. الشقة الفصالة ديالها بحال الشكل ديال الرياض وكتطلع على وسط la résidence اللي هي القرية السياحية. القرية السياحية راه ما بعيداش على جامع الفنا، فقط واحد 30 دقيقة مشيا على الأقدام. ولا كنتو باغيين تاخذوا الطوبيس فكاين واحد الطوبيس صغير رقم 2 كيوقف حدا القرية السياحية مباشرة وتمشيو حتى لجامع الفنا. قريب كذلك الجيليز نحو 10 دقائق فقط بالسيارة، وبطبيعة الحال كتستافدوا من la piscine. كاينين 3 ديال les piscines. وبالنسبة لهاد الشقة هادي فغادي تلقاو الثمن ديالها في صندوق الوصف وكذلك في التعليقات. شروط الكراء، بالنسبة لشروط الكراء فضروري خصكم تكونوا عائلة وما تفوتوش 6 ديال الناس، لأن هاد الشقة فيها 3 ديال les chambres وكتهز 6 ديال الأشخاص فقط. إذا شفنا البلاصة اللي فيها الصالون والمطبخ، وهنا الطبقة اللي فيها الغرف. هذه هي الغرفة الأولى، فيها واحد السرير كبير grand lit، وهاد الغرفة هذه فيها حمام خاص بها هو هذا، وكي شفتوا فال climatiseur فهو في جميع l'appartement، وكل غرفة فيها l'appartement فيها عفوا ال climatiseur ديالها الخاص بها. إذا نعاود نذكر، هذه شقة للكراء اليومي في مدينة مراكش اللي كتواجد في القرية السياحية، إقامة مغلقة ومحروسة 24 ساعة على 24 ساعة، وفيها parking gratuit مجاني، وهذا هو السطح. فإذا كنتم مهتمين غادي تلقاو الهاتف كذلك في صندوق الوصف وفي التعليق.